ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تبقوا بخير، وحشتوني جدا. النهارده هتكلم معاكم على اغنيه عمرو دياب الجديده من البوم مكانك. اغنيه معنويات مرتفعه لسه نازله كده لحبه حلوين، يلا بينا. أنا فقت وهرد الصفع. اغنيه معنويات مرتفعه من البوم مكانك، كلمات ايمن بهجت قمر والحان عزيز الشافعي، ومن توزيع وسام عبد المنعم. الاغاني بتاعت ريحه زمان كتوزيع، بقى نرجع للتوزيع. يا عمرنا مثلا، رصيف نمره 5، التوزيع بتاعها كان دخلته رايقه جدا، فكرني باغاني عمرو دياب بتاعت زمان. وشابوه كبير كبير، وسام عبد المنعم موزع تقيل جدا، دايما بيفاجئني بشغله، وشايف ان هو اضافه كبيره في البوم مكانك لعمرو دياب. موزع شاطر وموزع محترف، مبسوط بشغله جدا. انا شايف ان هو كان خرافي. كلمات كانت قويه جدا من ايمن بهجت قمر، هي موضوعها كله بيتكلم محدش ليه حاجه عندي، وانا المعنويات عندي مرتفعه، ومفيش حد ليه عندي حاجه. اللي عايز يكلمني هيكلمني، اللي عايز يلاقيني هيلاقيني، اللي مش عاوزني يتفضل يمشي. فكرتها حلوه، سمعته زيها قبل كده في اغاني كتير. انا مش بقول ان موضوعها واو مختلف، بس الموضوع بتاعها سمعته زيها قبل كده كتير. صوت عمرو دياب والطريقه اللي اتقدمت بيها الاغنيه في شويه اختلاف بسيط، لكن الموضوع نفسه هو انا سمعت زيه في اغاني كتير. لكن الموضوع بتاعها كان حلو جدا من صوت عمرو دياب. والجراءه يا جماعه في بعض الكلمات اللي عمرو دياب بقى بيقولها، بلاحظها كمان في الاغاني اللي هو بينزلها، بقى في شويه كده مفردات عمرو بقى بيقولها. انما زمان لو تلاحظوا عمرو دياب ما كانش عنده الجراءه الكافيه ان هو يقول مثلا في الكلمات تبقى جديده فتحسها غريبه شويه. ايه ده مثلا؟ ده ايه الكلمه دي؟ اصل دي مش عارف ايه. عمرو دياب بقى عنده جراءه اكتر من الاول بكتير، عارف الكلام ايه اللي بيتقال في الشارع، الكلام اللي بيتقال حوالينا، بس طبعا بيتغنى بطريقه وشياكه من عمرو دياب، طبعا بالاغاني اللي هو معودنا عليها. بالنسبه لي الكلام بتاعتك كانت عجباني جدا من ايمن بهجت قمر. شابوه كبير قوي قوي على الكلمات الحلوه اللي انت عملتها لعمرو دياب. اغنيه شايف ان هي من الاغاني الرايقه جدا. بالنسبه لي اللحن بتاعها كان خفيف جدا مع عزيز الشافعي، لحن بسيط كرييتيف جدا مع الكلمات والتوزيع اللي اتعملوا على الاغنيه، بتدل ان عمرو دياب دايما في تنوع ودايما في جديد، دايما مش واقف عند نوع معين في المزيكا او نوع معين عند موضوع او كلام معين ممكن يتقال في اغنيه. بالنسبه لي التوزيع بتاعها كمان عنصر قوي جدا جدا. الكلمات بتاعتها ايمن بهجت قمر هو شاعر كبير ودايما بيحب شغله مع عمرو دياب، بينقي المواضيع اللي فعلا ينفع تتغنى وينفع تتقال، رغم ان في بعض الحاجات كانت بتنزل من ايمن مع عمرو ما كانتش احسن حاجه بالنسبه لي. من الاغاني البوم جدا في الالبوم ممكن تتظلم شويه، ان في اغاني تانية نازله معاها. الالبوم كله نازل مره واحده. خدوا بالكم من حاجه، ان لما الالبوم بينزل كل مره واحده في اغاني بتظلم اغاني، غير لما يكون كل فتره اغنيه بتاخد حقها كنسب استماع او كل الحاجات دي. لكن لو نزل كل مره واحده في اغاني بتقع شويه. بالنسبه لي الاغنيه بشكل عام اقدر انا اقيمها وادي لها تقييم 9 من 10. ايمن بهجت قمر ككلمات، اللحن كان جميل جدا من عزيز، بيعمل الحان بتبقى سهله على الودان وان انت تحفظها تدندنها بعد كده مع نفسك وتثبت في دماغك. دي بالنسبه لي من ضمن المميزات الكبيره جدا في شغل الحان عزيز الشافعي. عايز التعاون ده يدوم كتير. طبعا امير محروس ميكس وماستر الالبوم كله في حته تانية خالص بقى لوحده. مش عايز انسى اي حد من فريق العمل، كله كان فريق عمل محترم وقدموا شغل كويس، شغل مختلف. شايف ان هم بجد عملوا شغل مع عمرو دياب السنه دي قوي جدا. عايز اعرف كل رايكم ايه في الكومنتات، قولوا لي تحت رايكم الاغنيه كانت عاجباكم وما كانتش قد كده. ده اللي كان عندي النهارده. لو انت لسه جديد وتشوفني اشترك وفعل زر الجرس، اعملوا لايك عشان كده في محتوى قدام اكتر واكتر، وشارك في كل مكان لكل اصحاب قناه ضربه. ما تنسوش. اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد. سلام.